في فيلم كمان بيتكلم عن الأب الحر. في بيتنا رجل، أستاذ حسين رياض، فنان حسين رياض، لما قرر يفتح بيته لعمر الشريف، وكان عنده بنتين وولد، حسن يوسف، زبيدة ثروت، وأظن زهرة العلا. الثلاثة كانوا موجودين في البيت. الأب هنا كان طول الوقت عنده الصراع ما بين إنه يعلم ولاده معنى الحرية، ويحمي ولاده وبناته من البوليس السياسي، وإنه كمان يبدأ يفتح بيته وحضنه لابن جديد بيشاركوا نفس القيمة. فالأب هنا ما كانش مجرد أب، لكن كان رمز للبيت والوطن. ومن هنا بنتعلم إنه أحيانا الأبوة ممكن تتجاوز العيلة لتصبح حماية للحرية نفسها. سؤالنا الأخير دلوقتي، لو حياتك مسلسل أو فيلم، هتختار أي أب من دول يلعب دورك كأب؟